بسم الله الرحمن الرحيم. إخواني أخواتي، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم مرة أخرى في حلقة جديدة من حلقات قناتكم بأمشان. في هذه الحلقة إن شاء الله غادي نخدموا واحد التمرين في ليدغوستاتيك دي فلويد. دونك غادي نشوفوا إن شاء الله لا غولاسيون فوندامونتال دو ليدغوستاتيك، ونشوفوا اون ابليكاسيون في واحد ليكزارسيس اللي هو سامبل. قبل ان شاء الله ما غادي نبدا لا فيديو، بغيت نشكر كاع الاخوان والاخوات، لان بالفضل ديال الله سبحانه وتعالى والفضل ديالكم القناه وصلت ل 3000 مشترك. دونك هذا دليل على ان الاخوان اللي كيتبعونا دونك كيستافدوا من التمارين اللي كننزلوهم، وغادي ان شاء الله نحاولوا نكملوا في هذا المشوار هذا. النقطه الثانيه هو ان كنت شرط دونك في لي فيديو اللي سبقوا ان اي تمرين غادي ننزلو ان شاء الله في القناه غادي يكون في المدونه. دونك لو لين ديال المدونه كنخليه لكم دائما في لا ديسكريبسيون، يعني اي اخ ولا اخت بغى شي تمرين اللي غادي يتلاقاه في القناه يرجع للمدونه وغادي يتلاقى التمرين مع لا سوليسيون ديالو. دونك هنايا المدونه كتسمح لكاع الاخوان والاخوات انهم يخليو عندهم دونك التمارين السابقين، وإلا ما فهموهمش يرجعوا للقناه باش يشوفوا الشرح ديال كل تمرين. دونك هادو هما زوج ديال النقط اللي بغيت نشير لهم قبل ما نبدا ان شاء الله الحلقه ديال اليوم. دونك غادي نقراو ان شاء الله لي نونسي ديال ليكزارسيس، ومن بعد ندوزو للشرح. En utilisant les données reportées sur la figure ci-dessous, calculer la différence de pression entre les deux réservoirs. Donc كما كتلاحظوا يا اخواني اخواتي، عندي deux réservoirs, le réservoir A ou le réservoir B. Donc في l'ensemble ديال لو شيما عندي زوج ديال لي ليكيد متفقين. الوغ زوج ديال لي ليكيد متفرقين على 4 ديال لي زيتاب. دونك ليتاب الاولى هي ليتاب ما بين لو بوين A و لو بوين C. ليتاب الثانيه ما بين لو بوين C و لو بوين D. ليتاب الثالثه ما بين لو بوين D و لو بوين E. و ليتاب الرابعه ما بين لو بوين E و لو بوين B. مزيان. عطينا غاما 1 ايكالا رو 1 فوا جي، و غاما 2 ايكالا رو 2 فوا جي. كذلك عطينا دونك لي هوتور ما بين لي بوين اللي عندنا. دونك لا هوتور ما بين لو بوين A et le point C هو H1. لا هوتور ما بين لو بوين C et le point D H2. لا هوتور ما بين لو بوين D et le point E H3. و لا هوتور ما بين لو بوين E et le point B هو H4. مزيان. دونك عطينا لي فالور ديال كل بارامتر دونك بور لابليكاسيون نيميريك، وطالبين منا اننا نحسبوا لا ديفيرونس دو بريسيون اونتر لي دو ريزرفوار، يعني لا بريسيون بي ا موان بي بي. دونك باش نجاوبوا على هذا التمرين هذا خصنا نعرفوا اولا لا غولاسيون فوندامونتال دو ليدروستاتيك، لان من خلالها غادي نقدروا نحسبوا لا ديفيرونس دو بريسيون اونتر هاد لي دو بوين هادو. دونك قبل ما غادي ان شاء الله نشوفوا الكوريجي ديال هاد ليكزارسيس، غادي ندوزو لا ديمونستراسيون ديال لا غولاسيون فوندامونتال دو ليدروستاتيك، باش الاخوان الا ما كانوش عاقلين عليها يقدروا من هاد لا ديمونستراسيون يبرهنوا على لا غولاسيون. مزيان. دونك لا غولاسيون اون جينيرال كتكتب بهاد الطريقه هادي. دونك بي بلس رو جي زد ايكالا اون كونستانت. Donc c'est un principe qui exprime la conservation de la pression motrice dans un fluide immobile et incompressible dans le champ de pesanteur. Donc هذه هي la relation fondamentale de l'hydrostatique، واللي من خلالها قلنا نقدروا نحسبوا هاد la différence de pression اللي مطلوب منا في l'exercice. Alors كيفاش نديروا نبرهنوا على هاد la relation. Donc démonstration. غادي ناخذوا واحد لو بارتيكول فلويد دو فورم كوبيك. داكوغ. لا سورفاس ديال لو بارتيكول هو غروند غاما. داكوغ. هذا لا سورفاس ديالنا. و دي دو زد هو لا هوتور. دونك اونتر زد و زد بلس دي دو زد عندي واحد لا هوتور دي دو زد. مزيان. دونك شنو هما لي فورس كي اكزيرس على هاد لو بارتيكول فلويد. دونك لي فورس عندي لو بوا اللي هو معروف،
Donc l'expression ديالو هي rho gamma d2z fois g. D'accord? يعني la masse volumique fois le volume fois l'accélération de pesanteur. Ou l'accélération de pesanteur, كنعرفوها بأنما c'est une force verticale dirigée vers le bas. D'accord. Les forces de pression. عندي la force de pression اللي كتطبق على la surface التحتاني و la force de pression اللي كتطبق على la surface الفوقاني. دونك عندي la force اللي كتطبق على la surface التحتاني هي P، يعني la pression fois la surface ديالي اللي هو gamma fois n. Donc n هي le vecteur unitaire ديال l'axe Z. Donc la surface الفوقاني la force اللي كتطبق عليه هي P plus D de P، لأن عندي واحد déplacement de Z plus D de Z، يعني غادي يكون la pression plus D de P fois la surface grande gamma fois le vecteur unitaire. Donc في هذه الحالة غادي ندير moins، لأن عندي le vecteur unitaire vers le haut ou la force de pression vers le bas. Donc داكشي علاش درت le signe moins. مزيان. Alors كنعرف les forces اللي كتطبق على هاد le particule، غادي ندير le bilan des forces. Donc le bilan des forces كيقول لي la somme des forces égale le vecteur nul. علاش le vecteur nul؟ لأن عندنا une particule immobile. مزيان. Donc la somme des forces هما P gamma n moins P plus D de P gamma n plus le poids اللي هو rho gamma D de Z G égale le vecteur nul. Donc بعض الإخوان غادي يقولوا لي علاش les autres surfaces ما خديتش donc les forces par considération. فعلا لأن عندي la force من هاد الناحية و la force من هاد الناحية كاينين في لو ميم altitude، دونك غادي لا سوم ديالهم ايكالا زيرو. داكشي علاش ما دخلناهمش في الحساب، داكشي علاش خدينا غير لا سورفاس اللي من التحت و لا سورفاس اللي من الفوق. بالنسبة لو فيكتور ou bien l'accélération de pesanteur G هي moins G fois N. علاش؟ قلنا لأن لو فيكتور unitaire dirigé vers le haut و عندي G dirigé vers le bas. داكشي علاش غادي ندير واحد لو سين moins لأن لي سونس اوبوزي. مزيان. دونك عندي غاما بارتو، يعني نقدر نسامبليفي بغاما P moins P plus D de P moins rho G D de Z، لأن قلنا G le vecteur G هي moins G fois le vecteur n. Donc غادي نغومبلاسيها هنايا وغادي نسامبليفي بالفيكتور unitaire ونسامبليفي قلنا بغاما، غادي تبقى لي ليكسبرسيون هي P moins P plus D de P moins rho G D de Z égale 0. دونك غادي نسامبليفي ب P لأن عندي plus P moins P، غادي تبقى لي D de P égale moins rho G D de Z. وبالتالي إلا درت دونك اون انتيغراسيون لهاد لا غولاسيون هادي غادي نطيح في لا غولاسيون ديال ليدروستاتيك دي فلويد اللي هي P plus rho G Z égale une constante. دونك هذه هي لا ديمونستراسيون ديال لا غولاسيون فوندامونتال دو ليدروستاتيك بالنسبه للاخوان اللي كانوا كيقلبوا على كيفاش نقدروا نديمونطريو هاد لا غولاسيون. الوغ انطلاقا من هاد لا غولاسيون ان شاء الله غادي نحاولوا نجاوبوا على التمرين ديالنا. دونك لوبجيكتيف ديال ليكزارسيس قلنا هو نحسبوا لا ديفيرونس دو بريسيون entre le point A et le point B. مزيان. دونك عندي لا غولاسيون اللي بيناها، غادي ناخذ الفلويد الاول ديالي يعني ما بين لو بوين A و لو بوين C ونطبق عليه لا غولاسيون فوندامونتال دو ليدروستاتيك. الوغ غادي نقدر نكتب ان PA moins PC égale moins gamma 1 fois H1، علما ان gamma 1 قلنا هي rho 1 G. متفقين؟ دونك هاد غو جي اللي عندي في لا غولاسيون ديالي هي غاما في هاد الحاله ديال التمرين ديالي. entre le point C et le point D
غادي نكتب la pression PC moins PD égale gamma 2 fois H2. متفقين؟ Entre le point D et le point E, PD moins PE égale moins gamma 1 fois H3. Ou entre le point E et le point B, PE égale moins PB égale moins gamma 2 fois H2. مزيان. Donc هذه هي la relation ديالي entre chaque deux points. متفقين؟ مزيان. غادي نرجع اخواني اخواتي لو سين. علاش هنايا درنا موان وهنا درنا بلس، هنا موان. مزيان. عندي PA moins PC égale رو جي H ديالي في هذه الحالة هو زد سي موان زد A. دونك زد سي موان زد A غادي يكون هو موان H1. متفقين؟ مزيان. الحالة الثانية entre PC et PD غادي يكون عندي H2 ديالي هو زد دي موان زد سي. دونك زد دي موان زد سي هو H2. entre le point D et E la hauteur ديالي غادي يكون هو ZE moins ZD، يعني غادي يكون موان H3. والحالة الأخيرة PE moins PB غادي يكون la hauteur ديالي ZB moins ZE يعني موان H4. دونك داكشي علاش لي سين بارفوا كيكون عندي موان و بارفوا كيكون عندي بلس. سي بون. دونك الا عرفنا نكتبو هاد لي 4 زيكواسيون غادي ندير لا سوم ولا ندير لو بيلون ديالي. دونك الا درت لا سوم ديال هاد لي غولاسيون غادي نتلقى لا ديفيرونس دو بريسيون entre le point A et le point B هو PA moins PB égale moins gamma 1 H1 plus gamma 2 H2 moins gamma 1 H3 moins gamma 2 H4. دونك من بعد ما ندير اون سامبليفيكاسيون غادي تصبح لي لا غولاسيون ديالي PA moins PB égale gamma 1 moins H1 moins H3 plus gamma 2 H2 moins H4. وهذه هي العلاقة اللي مطلوبة مني في التمرين ديالي. دونك من بعد اون ابليكاسيون نيميريك كنعرف كاع لي بارامتر ديالي دونك معطيين دي دوني في التمرين ديالي، نقدر ندير اون ابليكاسيون نيميريك وغادي نتلاقى la différence de pression entre le point A et le point B هو 685,85 باسكال. دونك هذه هي النتيجة ديال التمرين ديالنا. دونك حتى غادي نكونوا اخواني اخواتي وصلنا لاخر التمرين. نتمنى ان الاخوان والاخوات يكونوا استفادوا معنا. الى عجبكم المحتوى ديال القناه ما تنساوش انكم تابوناو في لاشين الا كنتوا اول مره تشوفوا القناه ديال بي ام شان. كذلك الى عجبكم المحتوى شجعونا بلاي لايك. ان شاء الله نتلاقاو في فرصه قادمه، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.